غناخدو واحد ليكزومبل ديال واحد لا رياكسيون. هاد لا رياكسيون هادي ديجا متوازنه لان عندنا اش هنا كاينه وحده، هنا كاينين في لي رياكتيف دو اش، وهنا كاينين جوج، والاكسجين كاينه وحده وهنا كاينه وحده. لي شارج تا هما تيتوازنوا الا كان عندي هنا في لي رياكتيف بلس او موان يعني راه متوازنه، يعني وحده بلس وحده موان هي زيرو يعني متوازنه. ناخذ شي وحده ما متوازناش باش نشوفوا هاد لي كوفيسيون. باغ اكزومبل اللي كنا تنعرفوا في الكوليج C4H10 بوتان بلس O2 دون H2O بلس CO2. دونك هاد لا رياكسيون ما متوازناش. اول حاجه في هاد الترون كومان خاصنا ضروري كل حاجه نديرو ليها يعني شنو هو النوع ديالها. بحال دابا مثلا هذا غاز، خصني ندير مثلا هنا غاز، حيت البوطان غاز، اكسجين غاز، H2O ليكيد، L CO2 غاز. هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه تن ايكيليبري، عندنا هنا 4 كربون، دونك هنا عندنا كربون وحده، دونك هنا غنجي ندير 4. الهيدروجين في لي رياكتيف عندي 10، هنا عندي جوج، دونك خصني نضرب في 5 باش تعطيني 10. تمشي للأكسجين، الأكسجين عندي هنا 4 فوا 2 8 بلس 5 فوا أو هي 5 بلس 10 5 بلس 8 هي 13. مزيان. دونك هنا تندير 13، الا درت هنا 13 غتولي 26، حيت 13 فوا 2 26. دونك غنقسمها على جوج باش تعطينا 13. 13 فوا 2 فوا 13 سور 2 فوا 2 هي 13. ولكن هنا ما خاصش يكون عندنا فراكسيون في لي رياكسيون شيميك. نضرب كلشي في جوج. شنو تتولي عندي؟ تتولي عندي 2C4H10 بلس 13O2 2 fois 5 10 H12O plus 2 fois 4 8 CO2. دونك هاد لي فالور اللي عندنا، هاد لي نومبر اللي عندنا هنايا، هادو تيتسموا لي كويفيسيون ستيريوشيميتريك. دونك هاد لي كويفيسيون مهمين في لي رياكسيون. مزيان، حنا نشوفوا فينا نحتاجو ليهم. دونك هنا كاينه واحد لا غولاسيون اونتر la quantité de la matière et la coefficient stéréochimique. Donc par exemple هاد la réaction هادي اللي هي en général هي تنديرو la quantité de matière ديال البرودوي ديال الرياكتيف الاول sur le coefficient ديالو égale la quantité de matière ديال le deuxième réactif sur le coefficient ديالو égale le produit le quantité de matière ديال le produit sur le coefficient ديالو égale le deuxième produit sur le coefficient stéréochimique ديالو. دونك فاش نحتاجوها باغ اكزومبل الا كان عندنا مثلا شي باغ اكزومبل عندي كونتيتي دو ماتيير هنا انكونو، وعندي هنا هادو معروفين، هاد الفا وبيتا طبيعة الحال يكونوا معروفين. تندير واحد لا غولاسيون ديال ريغل دو 3 وتلقى كونتيتي لي بغيت. هذا هو فاش ينفع. ولكن المهم شنو هو اللي المهم بزاف في هذا الدرس هذا هو نعرف كيفاش نتعامل مع لو طابلو دافونسمون. دونك لو طابلو دافونسمون اول حاجه نتعلم كيفاش نرسمو. دونك لو طابلو دافونسمون شنو تيكون فيه؟ تكون فيه ايكواسيون اللي عندي، موراها تيكون عندي دو كولون. الاول فيه ليطا، الثاني سميتو لافونسمون. مزيان. والثالث تنديرو فيه لا كونتيتي دو ماتيير على حساب لي نومبر ديال لي برودوي لي رياكتيف لي برودوي اللي عندي. بحال دابا كان عندي 1 2 3 4 خصني ندير 4 ديال لي كولون هنايا. لافونسمون هي
لا بارتي ديال لا ماتيير اللي تطرى ليها لا ترانسفورماسيون بوندون لا رياكسيون. باغ اكزومبل الا خدينا ليطا انيسيال يعني مازال ما طرا والو، يعني ما يطرا والو، يعني لافونسمون الاول، يعني لا كونتيتي دو ماتيير اللي تحولات من لي رياكتيف ولات برودوي زيرو. الا مشينا ليطا انترميديير كاينه واحد لو نومبر ديال لا كونتيتي دو ماتيير اللي حنا ما عارفينوش، اللي تنسميوه اكس انكوني، اللي تنسميوه اكس. يقدر يكون 2 مول 2 مول 3 مول اللي كان تيكون في الانترميديير. ليطا فينال، ليطا فينال يعني لا كونتيتي اللي غادي تتحول هي لا كونتيتي تتسمى اما تنسميها اكس ماكس اما تنسميها اكس فينال. دونك ديما 0 اكس اكس فينال اكس ماكس ولا اكس ماكس. دونك هنا كيفاش نعمر هادشي مزيان؟ هنا ديجا تيكونوا عندي لي كونتيتي دو ماتيير ولا ما يكونوش عندي، المهم انا نعرف كيفاش نعمر. دونك في لو رياكتيف الاولاني، في لو رياكتيف الاولاني شنو تندير فيه؟ دونك في ليطا انيسيال تتكون لا كونتيتي ديالاش ديال لو رياكتيف الاول، عاوتاني تتكون عندي لا كونتيتي ديال لو رياكتيف الثاني. ولكن في لي برودوي في ليطا انيسيال ما تيكون والو. علاش ما تيكون والو؟ لان لافونسمون ايغال زيرو زيرو زيرو. في ليطا انترميديير، في ليطا انترميديير هاد لا كونتيتي دو ماتيير اللي كانت في لو رياكتيف الاولاني نقصات منها واحد لا كونتيتي دو ماتيير. هذيك لا كونتيتي دو ماتيير تندير ان ا، لا كونتيتي دو ماتيير نقصات منها، ولكن نشوف الكوفيسيون نقصات منها الفا اكس، الفا اكس. عاوتاني لا كونتيتي دو ماتيير ديال لو رياكتيف الثاني نقصات منها شنو؟ نقصات منها بيتا، بيتا اكس، على حساب هاد الكوفيسيون هنا. وفي ليطا في البرودوي تيولي عندي هنايا تندير غاما، يعني لو كوفيسيون اكس، وهنا سيغما، هادي سيغما ولا المهم سيغما، هادي سيغما اكس. هادو غير دي نومبر ديال هادوك حروف لاتينيه مزيان. في ليطا فينال، ليطا فينال بلاصه اكس ندير اكس ماكس. دونك ان ا غيتنقص منها واحد الفا اكس ماكس ولا اكس فينال. عاوتاني لا كونتيتي دو ماتيير ديال لو رياكتيف الثاني غيتنقص منه بيتا اكس ماكس، وهنا غتولي غاما اكس ماكس سيغما اكس ماكس. دونك هادو هو اهم حاجه في لو طابلو، اهم حاجه في الدرس هو هاد لو طابلو كيفاش نتعامل معاه. الا فهمت هاد الطابلو كيفاش نتعامل معاه ما غاديش نلقى مشكل نهائيا في هاد الدرس هذا، حيت من بعد غيتطور هاد الدرس في العام الجاي والعام اللي من بعدو، وغادي نحتاجو للطابلو دافونسمون. وديما غيسولونا يبدونا ديسيني لو طابلو دافونسمون، ديسيني لو طابلو دافونسمون خصني نستعملو. الحاجه المهمه الاخرى اللي تيهضروا عليها بزاف هي لو رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون دونك هاد لو رياكتيف ليميتون الديفينيسيون ديالو راه كاين في الدرس ماشي مهم يعني حفظو. ولكن شنو تيعني هاد لو رياكتيف ليميتون؟ يعني شكون هو لو رياكتيف اللي هو تيحبس ليا لا رياكسيون، يعني هو اللي تيسالي الاول. نديرو اكزامبل. باغ اكزومبل الا كانت عندي مثلا عندي لا رياكسيون الاولى اللي يصاوب C4H10 plus O2 donne H12O plus CO2 مزيان. ليكيليبر ديالو هو 2 هنايا 13 هنا 10 هنا 8 هنا. دونك هنا كاينين جوج ديال الحالات. الا في لا رياكسيون زعما في التجربه في ليكسبيريونس سالا ليا هذا هو الاول، هذا راه تيتسمى لو رياكتيف ليميتون لوكسيجين لو ديوكسيجين. الا سالا ليا هذا هو الاول، هذا اللي هو اللي تيتسمى لو رياكتيف ليميتون. كيفاش انا في التمارين
تنعرف شكون هو لو رياكتيف ليميتون. شنو تندير؟ خصني ضروري نرسم طابلو دافونسمون، ومن الطابلو دافونسمون نستعمل هادوك لي كونتيتي دو ماتيير باش نعرف لو رياكتيف ليميتون. باغ اكزومبل مثلا ناخد اننا مثلا خدينا NO2 كونتيتي دو ماتيير ايكال، ناخدو شي ارقام كيف ما كانوا، مثلا غنديرو مثلا 12 مول. هادو ارقام ماشي صحاح، غير باش نخدمو بها. وهنا لا كونتيتي دو ماتيير ديال C4H10 غناخدو مثلا 10 مول. مزيان، غنمشي اوتوماتيكمون غنرسم لو طابلو دافونسمون. دونك منها غنتعلمو عاوتاني لو طابلو دافونسمون. دونك اول حاجه شنو تدير؟ ديرها هكا هكا هكا، ياك؟ تهبط هذا شويه لتحت، تزيد تتحسب ها ليطا انيسيال، ليطا انترميديير، ليطا فينال. مزيان، دونك هنا تدير رياكسيون تتكتب هاد الرياكسيون ديالك، دير 2C4H10 plus 13O2 donne 10H2O plus 8CO2. هنا ما نسينا واحد الحاجة، شناهي؟ هذا راه غاز، هذا راه غاز، هذا راه ليكيد، هذا راه غاز. لي تيكون شي حاجة بحال هكا، الا لقيتي شي حاجة بحال هكا او اش موان ولا شي حاجة، هادي تسمى اكو، سوليسيون اكو، يعني راه دايب في الماء، اكو. الاخرين غاز ليكيد، غاز سوليد مثلا. هنا تنقسم هذا على جوج، تنكتب هذه ايتا وهذا افونسمون. هنا تكتب ايتا، هنا ما عنديش بلاصه، نكتب انيسيال، ايتا انيسيال، ايتا انترميديير، هنا ايتا فينال. تتجي هنا وتتكتب 0 اكس ماكس. هنا تتقسم، هنا تتكتب بعدا كونتيتي دو ماتيير، كونتيتي دو ماتيير، وتتقسم على حساب اللي عندك لي رياكتيف ولي برودوي اللي عندك 4 تقسم 4. ها هو تجيبو نيشان مع البلوس، هذا غتجيبو مع الفلاش، وهذا غتجيبو مع البلوس. ها هما تقسمات على 4. هذا هو الطابلو. مزيان. هنا غدير لي كونتيتي اللي عندك هنا. شنو هما لي كونتيتي ديال C4H10؟ عندك 10 على حسب المعطيات 10. هنا عندك 12، هنا ما كاين والو، 0. مزيان. هنا شنو تدير هاد 10 هادي راه 10 مول، نديرها 10 مول حيت معروف على كونتيتي ماتيير راه خصها تكون بالمول انترناسيونال. هنا عاوتاني مول. مزيان، دونك هنا شنو تدير لا كونتيتي دو ماتيير اللي عندك 10 نقصات منها واحد جوج اكس، جوج ديال هذا، جوج ماشي جوج ديال هاد 10 هادي اللي كانت نقصات منها جوج ديال هاد لافونسمون. وعاوتاني هاد 12 اللي عندي، هاد 12 هادي نقصات منها 13 اكس. وهنا غادي دير، هنا ما غتبقاش 0 غتولي هنايا هاد 10 هادي غدير 10 اكس، وهاد 8 هادي غدير 8 اكس. هادو اللي هنا غيتعاودوا. شنو الفرق اللي كيكون؟ هنا بلاصه اكس تولي اكس ماكس، غتولي 10 موان 2 اكس ماكس، 12 موان 13 اكس ماكس، 10 اكس ماكس، 8 اكس ماكس. تعاودوا. كيفاش غنلقى لو رياكتيف ليميتون؟ طريقه سهله، تدير on suppose que c'est مثلا que O2 c'est le réactif limitant. إلا
افترضنا ان O2 هذا هو لو رياكتيف ليميتون، سيتادير في ليتا فينال ديالو بالعقل باللوجيك في ليتا فينال ديالو غيكون ايكال زيرو، سيتادير الوغ في ليتا فينال ديالو شنو معنيتها؟ ليتا فينال هي 12 موان 13 اكس ماكس، حيت هادو سو سون دي كونتيتي دو ماتيير، هادي كونتيتي دو ماتيير، هادي كونتيتي دو ماتيير ديال هذا في ليتا فينال، هذا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا في ليتا فينال، هادي الكونتيتي دو ماتيير ديال هذا في ليتا فينال، هادي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا في ليتا فينال. دونك الا افترضنا ان O2 هو لو رياكتيف ليميتون، دونك ليتا فينال ديالو هادي راه غتكون ايكال زيرو لانه هو اللي غيسالي لنا الاول. هنا شنو غادي دير؟ غادي تقبط هاد ليكواسيون تخرجها، يعني غتلقى اكس ماكس، دونك غنلقاو اكس ماكس ايكال دو، هنا موان 12 غتمشي ليه، 12 غتمشي ليه تولي موان 12، يعني 12 سور 13 ياك. غتمشي تحسبها بكالكولاتريس، ولا نجيب كالكولاتريس. دوز باش هادشي يكون مضبوط، 12 سور 13 شحال تعطينا ياك. المهم نخليو البلاصه وغنديرو اون سيبوز عاوتاني كو C4H10 سي لو رياكتيف ليميتون بنفس الطريقه. دونك غادي نمشي نديرو هنا on suppose que C4 اللي هو البوتان سي لو رياكتيف ليميتون. إلا كان C4H10 سي لو رياكتيف ليميتون، سيتادير هادي غتكون ايكال زيرو، يعني ليتا فينال ديالو الوغ 10 moins 2 x max égale 0, c'est-à-dire x max égale 10 sur 2 égale 5 مول. واخا نمشيو لهادي نشوفو شحال تتساوي. douze sur 13 0,92 تقريبا مول. داكشي خصو يكون ضرب. هنا شنو تنلاحظوا ان نسمي هادي واحد ونسمي هادي جوج. دونك هنا شكون اللي كبير؟ دونك x max 2 est supérieur à x max 1 حيت وحده 5 وحده 0. دونك الا كان دونك هنا الوغ دو 1 et 2 نسميو هادي 1، هادي نسميوها 2 وهادي 1. de 1 et 2 on peut déduire que اللي صغير هو اللي غيكون لو رياكتيف ليميتون. الصغير هو هذا que O2 c'est le réactif limitant. donc d'où x max، حيت هنا راه تيطلبوا منا لو رياكتيف ليميتون وحسب ليا حتى x max، دو x max égale 0,92 مول. دونك هذه هي x max ضروري نلقاها. الا جينا نشوفو هنا، ها انت لاحظ معايا، نجي نشوفو هنا لا كونتيتي دو ماتيير ديال O2 هي 12 مول، ولا كونتيتي دو ماتيير ديال البوتان هو 10 مول. ولكن واخا هادي 12 وهادي 10 ياك، لو رياكتيف ليميتون هو هذا هو اللي تيسالي هو الاول، غير كافي. هذا هو غير كافي في لو رياكسيون، يعني سالا قبل من هذا ويحبس ليا التفاعل، حبس ليا لا رياكسيون. دونك ها انا لقيت اكس ماكس. باش غينفعني هاد اكس ماكس؟ هذا هو المهم كاع في هاد التمرين. تينفع هاد اكس ماكس ملي تلقاه، ملي تعرف لو رياكتيف ليميتون تعرف اكس ماكس شنو تدير؟ تتقبض تيسولوك في الاخر تيقولك دوني لي كونتيتي دو ماتيير ديال لي رياكتيف اي لي برودوي كاملين. دونك هنا
تتمشي لهاد الطابلو ديالك وتتعوض فيها هاد 0.72 تتعوضها بإكس ماكس، تتخرج لك هنا لا كونتي دو ماتيير. يعني مثلا تدير هنايا تدير باغ اكزومبل لا كونتيتي دو ماتيير ديالاش ا ليطا فينال، ماشي ا ليطا انيسيال. ا ليطا انيسيال عارفينها، عطاوها لنا. ا ليطا فينال de C4H10 c'est N C4H10 فينال ايكال فينال باش تبين ان كاين فرق بينها وبين هذيك الفوقانيه. ايكال تتقبض هاد 10 هادي هادشي اللي عندك هنا وتدير 10 موان 2 فوا 0.72 وتتخرجها. احنا نخرجوها بكالكولاتريس. دونك شحال تعطينا؟ دونك 10 موان 10 موان moins 2 fois 0.72. دونك النتيجة هي 8.16 مول. دونك احنا عارفين لا كونتيتي ماتيير ديال تمشي لي كونتيتي هادي ديال او 2 ديال او 2 ما نصدعش راسي معها. ان ديال او 2 ان فينال ديال او 2 ايكال 0. علاش؟ لانه هو لو رياكتيف ليميتون. صافي هذا مشى. ان ديال ان فينال ديال اش دوزو الماء تنمشي عاوتاني هنا 10 تنضربها 0.72 حيت هاد 72 هو اللي تيخدم. دونك غنحسبها بكالكولاتريس. دونك 10 فوا 0.72 ايكال 9 المهم نديرها باينه وانا جالس نحسبها 9.2 مول. عاوتاني لا كونتيتي فينال ديال CO2 ديوكسيد دو كربون ايكال 8 فوا 0.72. دونك ايكال شوف شحال تعطينا. دونك 8 فوا 0.72 ايكال 7.36 مول. ما ننساش لونيتي ديما مول. ولا كان عندي شي حاجه بالميليمول نحولها للمول نضربها فوا 10 على بيسونس موان 3. دونك هذا هو الدرس كله. يمكن نعرف لو طابلو، نعرف كيفاش نعرف لي رياكتيف ليميتون، حيت هذا هو اللي غنحتاجو العام الجاي ان شاء الله. غير نبداو وغنحتاجو لهاد الدرس هذا، حيت العام الجاي ان شاء الله الدروس غيكونوا شويه صعاب، ماشي بحال العام دابا اللي داز. غيكونوا شويه الدروس شويه صعاب لانهم تيوجدونا للباك، وهذا الشيء اللي كاين. وحاولوا تصاوبوا التمارين مزيان وان شاء الله يكون خير.